الحمد لله على السلامة كماليا، نورت بيتك. كنت مراهن نفسي عليكي انك انتي ما تقدريش تستغنى عني، وكسبت الرهن. كسبت رهانك وخسرتني. مستحيل مستحيل اخسرك يا كماليا، مش كل مكسب اخره خسارة. لما اكسب رهاني عليكي يبقى احنا كسبنا احنا الاتنين. ابوك قال لي إن الحب هو الضمان الوحيد اللي بيصلح للكسر، وأنا رهاني عليك أنت لأني بحبك يا كماليا، وأنت عارفة اللي بينا ممكن يكون آخر زعل، لكن لا يمكن أبدا يكون آخر فراق، لأن حبنا أكبر من كده. حسن، أنا رجعت علشان خاطر ليلي، وده مش معناه أبدا. ده معناه إنك لسه بتحبيني، بتحبيني أوي كمان. بص يا كماليا، تعالي نمسح الغلطة اللي ما بيننا، بلاش نمسح اللي ما بيننا عشان غلطة. لو كل الناس هتحاسب بعضها على غلطة هنضيع. أنا آسف، سامحيني، في الآخر أنا بني آدم ممكن أغلط. هما كلمتين يا حسن، أنت وعدتني الست دي أول ما تولد ابنك ولا بنتك عايز تحطهم على اسمك وبعدين هتطلقها، صح؟ صح. لغاية اليوم ده تنسى خالص ان انا مراتك؟ ما اقدرش، هموت. وانا ما اقدرش ان حد تاني يشاركني فيك. كملي الموضوع كلها كم شهر وانتي. طيب انا تعبت قوي يا حسنان، لو سمحت ممكن تخرج من الاوضه علشان مش طايقه نفسك معايا. للدرجة دي؟ لو سمحت يا حسن. حاضر، أنا مش هضغط عليك أكتر من كده، بس لازم تعرفيه إنك كبرت في نظري أوي أكتر من الأول في رجوعك في البيت. أنا آسف يا كماليا لو جرحتك. أنا آسف. تصبح على خير.